بتلبسيه لجوزك بالليل، لأنه شخيره لا مخليك تنامي ولا مخلي الجيران يناموا وما حدا مضطر يا مدام. إذا زوجك بشخر بالليل في جهاز اسمه mandibular appliance بيلبسه زوجك بس بالليل لما بده ينام عشان يقرب له الفك اللي تحت لقدام ويوسع من وراء مجرى الهواء، لأنه لما يكون ضيق مجرى الهواء بيفوت الهواء بيعمل هيدا الصوت، وإذا وسعناه ما بعود يطلع صوت الشخير. بس قبل لازم يروح عند حكيم أنف أذن حنجرة يتأكد ما عنده لحمية، ما عنده جيوب، ما عنده مشاكل صحية، وإذا طلع عنده أسباب مرضية لازم يعالجها. وقبل كل هول كمان الطبيب رح يطلب له فحص النوم ويتأكد إنه ما عنده سليب أبنيا. وإذا طلب منك هيدا الأبلاينس تجي لعندك. وعلاج شخير زوجك مش عند حكيم أسنانك، دكتور شروق هي مرجع.